محبي آل بيت النبوة، أيها الأعزاء هنا المجتمعون بجوار المعزى، بجوار الإمام الحسين، بجوار أبي فضل العباس في كربلاء الحسين، في كربلاء الثورة العظيمة، في كربلاء الإمامة، في كربلاء الهداية، في كربلاء الطهر والطهارة. أيها الأحبة الأعزاء، YouTube एनालिटिक्स के मुताबिक हमारे व्यूवर्स में से 76% लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और सिर्फ 25% सब्सक्राइबर्स ने ही बेल आइकन को प्रेस किया है। हम तमाम व्यूवर्स से दरख्वास्त करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सके। الذين حضرتم هنا عند الأمانة العامة للعتبة الحسينية المقدسة، أيها الأحبة الذين بادرتم بهذه المبادرة الكريمة ألا وهي رفع راية العزاء لابن الرسول الأكرم وسطه والإمام الهادي الإمام الحسن المجتبى. تحية وسلام وعزاء إليكم، وأعظم الله أجورنا وأجوركم. وهذا العزاء يأتي بعد عزاؤنا إلى الإمام القائد، إلى الإمام الحجة ابن الحسن عجل الله تعالى فرجه الشريف المبارك. أيها الأعزة الأحباء، عندما نستذكر اليوم ذكرى أليمة، عندما نستذكر شهادة إمامنا المعصوم، عندما نستذكر ونستشعر تلك المحنة الأليمة لآل بيت النبوة، إنما نؤكد دائما ذلك الولاء وذلك السعي الحثيث خلف راية الهدى، راية الإسلام، راية رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، راية علي وفاطمة، راية الحسن والحسين. عندما نجتمع هنا في كربلاء، عندما اليوم في هذه الأيام ونحن نستقبل الأحبة الأعزاء المعزون بذكرى عاشوراء، المعزون باستشهاد الإمام الحسين عليه السلام، بذكرى أربعينيته الخالدة، إنما هنا من كربلاء المقدسة نقول جميعا وكأننا بذلك الصوت الواحد الهادر، إننا دائما ننهل من ذلك النور الساطع لآل بيت النبوة. أيها الأحبة الأعزاء، لا يسعني في هذا المقام ولا في هذا المقال أن أذكر أو أستذكر شيئا ولو يسيرا من معطيات، من صفات التكامل لذلك الإمام المعصوم القائد الإمام الحسن المجتبى، وأن لي وكيف لي أن أنهل